وين راكم؟ يتصور في الكره الارضية. oui ابراهيم صاحبي العالمية منور. حمزة اروح. عجيب حياتك. كيف كاين حمزة؟ ابراهيم صاحبي راك كاع اشتكيت. قاعدة لا قاعدة شوف. راك قاعد فوق 4 bon حمزة حنا شنو باين نديرو؟ ريح ريح اقعد تشوف هنا تقول غير واه باين نديرو جمعية خيرية ولا شريه؟ صعف tranquille mon frère. هضر مع الراجل. واه حمزة. دوك ندخلو نديرو ال live. روح ادخل ابراهيم دروك، روح ادخل دروك شوف نقصروا لي من نناقشوا واحد المواضيع. اي حمزة. وصاحبي. العيا من بعد ان شاء الله. اي دوك انت روح ابراهيم ونرجلو الحية. ان شاء الله ان شاء الله. اوي ما تطولش. اوي تاع شنو نديرو؟ ولا ال live تاعنا الموضوع اليوم كلاشي اليوم كلاشي. يهضر مليح هذا. وعليكم السلام عليكم. وعليكم السلام. هيا نهضر. ابراهيم ولد بلادي. قلت لك ولد بلادي. راكم داخلين كاع عندي هنايا. حمزة خلوك. هدر مع المرأة، هدر مع المرأة. قالت لك ولد بلادي انا مش قلت لك ولد بلادي. هدر مع المرأة. bon كيما راكم تشوفوا مرحبا بكم، رانا مهودين بلا سونسير. زكروتي يوزن 150 كيلوغرام. l'ascenseur راح ال réseau، l'ascenseur راح ال réseau، راح ال réseau. وا ça va اللي انت راك مليحة لاباس؟ الحمد لله وانت لاباس. والله c'est un honneur نهضر معاك سيدمو، c'est un honneur. والله مرحبا بك اختي العزيزة، مرحبا بك منا الى 2050. 2050 والله لا تو ربي العمر. mais دايت لك اي راك عامي معايا في ça va لاباس. راكي في بريطانيا؟ ايه في مانشستر. مانشستر؟ ايه. الله يبارك. يبارك فيك. وصلني الناس لمن حال زكروت راح مسكين، والله بغيت نهضر معاه mais راح. ايه في مانشستر. ايه. الله يبارك. يبارك فيك. بالك نلعب مع معيطي لي نلعب في مانشستر، الا جيت ثم نعيط لك. أربعة مرحبا بك. والله ما تفاهمناش على السومه مع l'entraîneur تاعهم هذاك، الا زادني ولا ان شاء الله راني نجي ثم. ايه راح تلعب. انا بيناتنا كي عارف هذه شوية دراهم. بصح الا لعبت في مانشستر يونايتد تهلا فيا، تعطيني les tickets ندخل نتفرج. c'est normal هذه هضره، هذه هضره بالك كاع خدمك في السطاد ثم. انا غاليين، تهلا فيا، تهلا في بنت بلادك. c'est normal هذه هضره. كادير الله يعزك، كادير ميرسي زين. تهلا في بنت بلادك، قول لهم هذه بنت بلادي. انا الا جيت نجي للسيتي، نجي مانشستر سيتي. اي مانشستر يونايتد. اي خطره الجاية من ندير نفوت على السطاد تاع مانشستر سيتي، ندير فيديو ونرسلها لك، ندير لك dédicace عند السطاد. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. لهم هادي في خاطر حمزة c'est ça. voilà ربي يحفظك، يحفظك العزيزة. نقولها في خاطر حمزة هذا dédicace عند السطاد سيتي. راني بعثت محرز وليد عمي راه ثم شاد عليا. وليد عمك. خاوتي بارطاجونا تشو ال live l'équipe، بارطاجونا تشو ال live. عندي جولة مع واحد السيد دروك، عندي جولة عالمية. عندك جولة؟ ليندا الله يحفظك ليندا، وميرسي بزاف بزاف. صح قول لهم يابونيوني، قول لهم يابونيوني اللي عندك. ابونيونها، انا ابونيونها. انت شتا عندك كي ابونوك؟ شتا عندك؟ كيفاش تا عندي؟ ما يدو حتى فايده. نعرضهم يجوا عندي لمانشستر. هي ابونا اللي بغى يروح يتفرج وما شوية يبات ولا. هي ابوناوك هي. هي صح d'accord هي. صح صح صح. كي داير كلشي مزيان؟ والله بخير. الحمد لله. الحمد لله. واش كيديري؟ واش راني ندير؟ يلاه لقيتيني كنوجد ال matériel، بغيت ندير الشعبي. بغيتي ديري الشعبي؟ الناس ديالي دابا انا دايرة المحتوى ديال موضوع التعارف على اساس الزواج، والناس ديالي من قبل من كنبدا لهم الموضوع كندير لهم شوية تاع الشعبي، نشطو شوية. الله يبارك، ما شاء الله. انت عندك موضوع تاع تزوجي الناس؟ كان عن التعارف على اساس الزواج، ماشي انا العدول، ولكن كندخلوا بخيط بيض، كنلاقوا الناس اللي قلبهم بيض بحال داك اللون اللي لابس نتايا، هكا كنديروا الخير معاهم، واللي قلبو كحال اش غنقول لك اخويا. انا كيما راك تشوفي قلبي، كيما راك تشوفي فيستا قلبي. لا لا، ما خصناش نحكموا على الانسان من حوايجو، عمرك ما تحكم على واحد من حوايجو. يلا بداي بيا، يلا بداي بيا. باغي تزوج؟ واه. السيد باغي يتزوج الخوت. والله يلا نعطي لك les renseignements تاوعي ولا كيفاش؟ اللي بغيتي انت. فايت لك شفتي المواضيع تاع الزواج؟ شفت شي مواضيع. يعني حافظ. ما شفتش كل شيء، يعني انت اللي تسقسيني، انت مولات المواضيع، راني ضيف عندك. دابا غنسقسيك هذوك الاسئلة اللي غنسقسيك غتكون عارفهم، من العمر ديالك، شحال فين ساكن، فايت لك مزوج، معوج، شنو واقع ليك، هادو هما الاسئلة. يلا سقسيني، بسم الله. وراه قلنا لك راه انت خصك تخدم عقلك. اجي بعدا، وانت شنو الموضوع، شنو المحتوى اللي داير انت في ال live ديالك؟ نحوس على مرا. حوس على مرا مسكينه، وطحتي في ال live ديالي انا. والله لا طحت فيك، سبحان الله العظيم، القلب حاسب. قلبو بيض على التريكو تاعو. الله يسلمكم، الله يحفظكم العزاز الغالي. حمزة رجل طيب، حمزة والله لا قلبو بيض، هكا يشكروا فيك الناس. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. قال لك يجبدوا فعلو، ماشي حاجة سهلة انسان يهضروا فيه. مادام هو نتوما كتشكروه، يلا كبسوا بارطاجيو عاونونا نزوجوه. عندك في اوروبا ولا عندك غير في المغرب؟ حنا في كل شيء، بغيتيها من البلاد، بغيتي في كل شيء كاين، خصك غير تكون انت قاد على المسؤولية وصافي. يعني باغي تزوج وبغيتيها من البلاد ولا من هنا نشوفوها لك. لا لا، قاد على المسؤولية وراه حايزني الزواج وراه كما قال لك كل شيء موجود. البلوغ تاع الجيب اللي مازال ما بلغش جيبي سوا سوا. انت فين عايش؟ شنو الاسم ديالك بعدا؟ حمزة. فين عايشه حمزة؟ في مارسي. متشرفين. فايت لك مزوج ولا عمرك ما تزوجتي؟ ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليك، كما قال لك انسان ما يكذبش على اخوه. ما بغيناش نبداو بالكذوب. non، علاش نبداو بالكذوب؟ انسان يحترم خوه، ما كلمة كذوب déjà راهي عيب. موسى، ما علاش هذوك يكتبوا لي موسى؟ خلينا منهم، خلينا منهم. انا في العرس الموت مازال ما لحقناش ليها. انا كانت عندي سبق ليا تزوجت، مرحومه الله يرحمها، ما كتبش المكتوب، طاح عليها حيط، طاح عليها الضرب كيما نقولوا حنا، مسكينه. لا وإنا طاح على هذا الحيط وطاح عليها هي، علاش ما طاحش عليك انت؟ لا انا كنت نخدم، الحمد لله يا ربي، ربي بغاني الحمد لله. عمرك وربي بغاني كي جيت من الخدمة تطيح عليها، الحمد لله ربي حنين. وفين كنتو عايشين فاش طاح عليها هي داك الحيط؟ كنا عايشين في الفوضاوي ودايرين dossier زعما باش يعطونا سكنه، وهي خرجت تتمحرف على الحيط. هو الفوضاوي ما عرفتوش؟ فوضوي بحال قلتي ساكنة في ساكنين في تاع الدولة هكذا، وساكنين على ذراعتنا كما نقولوا. مرحبا. ايا وهي خرجت تتمحرف، هي ظلت تتحكك على الحيطان. فيفي مرحبا. علاش كيكتبوا لي هذا موسى؟ شكون موسى؟ اي والله دروك انا هذا موسى ما صبتش وانت يموت ما تنهار عرسي. موسى مات كيكتبوا لي. تقراي les commentaires، ما تقرايش فسروا لي باش نفهم. ما تقرايش les commentaires، خلينا منهم. اويلي راه خصني راه غيتقلقوا عليا لا ما قريتش. المهم حنا خدمنا من هاد الموسى. اخي انا جيت نتزوج ولا جيت نعظم الاجر الموسى؟ كمل لينا الله يرحمها مسكينه والحمد لله. الله يرحمها مسكينه، الله يرحمها مسكينه. هي غير تتحكك، هي غير تتمحرد، هي غير تتمحرد على الحيطان. ها خرج طاح عليها وخرج لها البزيز، والحمد لله نحمد ربي، هذيك رحمه من عند الله. هو واخيل. هيا زيد. وكي جيت الضرب هذاك. كانوا عندك معاها الاولاد؟ لا ما عنديش. عبدال merci حكيم. وكي جيت شفت الحيط طايح عليها، حمدت ربي بزاف بزاف، قلت الحمد لله كاع راني صبرت وربي عطاني على حساب قلبي. هذا زعطوط كاش كتخرج، قولوا لي باش نفهم. صح انت تقرا les commentaires، هيا من بعد ان شاء الله كي تواسينا نهدر معاك، d'accord؟ واخويا انا ملي نشوف الكومونتيرات بزاف. صح اقرا les commentaires، اقعدي معاهم، انا رايح دروك، انا بروحي كي نروح لك انا ما يقعدوا لك لا commentaire. وسير انت غتجيب لي الدقيق والماء، وسير الله يسهل. وانت لا كي تقرا في les commentaires. من ضروري خصنا نقراو. زوجي راسك ومن بعد زوجيني. اخويا انا ما تشري كاع الهمز لا.